السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك اليوم غادي نكملو لو كور ديالنا ديال لا كونطابيليتي جينيرال اللي كنا في لي تخوا بارتي الاولى هضرنا على لو بيلون وكيفاش يمكننا نصوبو لو بيلون. اليوم غادي نشوفو دي زيكزارسيس دي زيتود دو كا اللي كيهضروا لنا على لو بيلون. دونك ليتود دو كا الاول اللي كنا كهضرنا على لو بيلون دوفيرتور ولا لو بيلون دو كونستركسيون. عندنا في ليكزيرسيس 1. Donc, l'exercice 1, une entreprise individuelle ayant pour activité la commercialisation des matériaux de construction des documents comptables, nous tirons les enregistrements suivants au début de l'exercice 1994, la date de la création. Les comptes de situation présentent les soldes suivants. Donc اليوم غادي نديرو واحد ليتود ديال واحد لونتربريز. هاد لونتربريز هادي قلنا بدات ليكزيرسيس ديالها في 1994. دونك غادي يكون لو بيلون دوفيرتور ديال لاني 1994. عطينا لي زانفورماسيون سويفون. عندنا لا بنك عندنا فيها 25000 درهم 25000 درهم. عندنا لا كاس فيها 15000 درهم. عندنا لو كابيتال ا ديتيرميني، يعني لو كابيتال ما عطاوهناش، حنا خصنا نعرفو لو كابيتال ديال هاد لونتربريز. عطاونا لو سي سي بي. لو سي سي بي لي تنقولوا له كونت شاك بوستو 35000 درهم. عندنا لا كونستركسيون 200000 درهم. عندنا لو كليون هو 40000 درهم. كما شرحنا في المره اللي دازت كو لو كليون، ملي كنقولوا كليون يعني كنقصدوا بها اننا كنسالو لواحد الكليان واحد لو مونطون. دونك هنا قلنا لو كليون هو 40000 درهم، دونك حنا كنسالو لو كليون واحد المبلغ ديال 40000 درهم. عندنا empreinte auprès des établissements à crédit ou de crédit. Donc l'empreinte auprès des établissements de crédit يعني l'entreprise خدات واحد الكريدي سواء من لا بنك سواء من اون ايتابليسمون اللي كدير كريديات. دونك خدات عندنا اون سوم، ولكن قالوا لنا حتى لا سوم ديالها ا ديتيرميني ياك. وعندنا لو فون كوميرسيال اللي هو 60000 درهم. عندنا فورنيسور دو مارشانديز هو 300000 درهم. عاوتاني باش يكون فورنيسور دو مارشانديز راه هو العكس ديال لو كليون. قلنا لو كليون انا كنسال الكليان خصو يعطيني واحد الفلوس، ولكن ملي نقول فورنيسور يعني الفورنيسور كيتسالني انا، يعني خديت واحد السلعه ولكن مازال ما خلصتش فيها لو فورنيسور. دونك في هذا لو كا هذا عندنا لو فورنيسور كيتسالنا واحد لاصوم ديال 300000 درهم. عندنا ماتيريال اي اوتياج هي 60000 درهم. ستوك دو مارشانديز 400000 درهم. ستوك دو مارشانديز يعني الثمن ديال لا مارشانديز اللي عندي في ستوك، يعني هذا كتسمعوا ستوك اون فالور. ستوك اون فالور دونك هو 400000 درهم. ماتيريال دو ترونسبور 185000 درهم، يعني القيمه ديال لي ماتيريال دو ترونسبور طونوبيلات الكاميونات دوك اللي عندي في لونتربريز يعني القيمه ديالهم 185000 درهم. لي موبيليي 30000 درهم. اي لو تيران 250000 درهم. دونك هادو هما المعطيات اللي عطاونا كونسيرنون هاد لونتربريز هادو. دونك هاد المعطيات كاملين خصنا نرتبوهم في لو بيلون باش يعطينا ان بيلون دوفيرتور، يعني الممتلكات ديال الشركه كي بدات لاني ديالها ديال 1994. ولكن كما شفتوا بان ناقصنا كلكو زانفورماسيون باش يمكننا نديرو هاد لو بيلون. يعني السؤال الاول اللي تيقول لك لو travail à faire sachant que le montant de l'empreinte représente 25% du capital. Donc calculer le capital et l'empreinte. واخا دونك هنا شويه القضيه معكله. علاش؟ عطينا لي زانفورماسيون. راك لقيتو لي زانفورماسيون تشوفوا بان لو كابيتال ما عطاوهناش وما عطاوناش لي زومبرانت ديال لونتربريز، يعني حنا اللي خصنا نلقاو هاد لي زومبرانت.
ونلقاو لو كابيتال. واخا ولكن خصنا لو مو كلي، لو مو كلي باش نقدروا نخرجوا هذا التمرين فين كاين، وهو سوا لو كابيتال سوا لومبرانت اللي ما عندناش كيكونوا في لو باسيف ياك. دونك كيكونوا في لو باسيف. زياده على داكشي حتى لو فورنيسور تيكون في الباسيف. واخا دونك نحاولوا نركزوا في هذه القضيه. دونك هاد المعطيات كاع اللي ما عندناش راه تيكونوا في لو باسيف. كابيتال في لو باسيف، لومبرانت في الباسيف، زيد عليه الفورنيسور حتى هو في الباسيف. داكوغ. حنا القاعده الا رجعتوا وبقيتوا عاقلين تنقولوا كو لاكتيف خصو يسوى الباسيف. ها داكوغ. دونك قلنا لاكتيف خصو يسوى لو باسيف. دونك هنا راه دايرين معنا مزيان، لقاش عاطينا كاع لي زانفورماسيون ديال الاكتيف. عاطينا كو لا بنك فيها 25000 درهم، لا كيس فيها 15000 درهم الى اخره. دونك تو سامبلومون غادي نصاوب الطابلو ديالي. دونك غادي نحاول نقاد لو طابلو ديال اكتيف اي باسيف. ها هو قدامي هكا هكا هكا. داكوغ. دونك ها هو لاكتيف. دونك دابا هنا انا صاوبت لو طابلو ديالي اللي فيه لاكتيف، فيه مونطون، فيه باسيف، وفيه لو مونطون ديالو. دابا شنو غادي نحاولوا نديرو؟ غنحطو كاع دوك المعطيات ديالنا ديال الاكتيف وغادي نخليو لو باسيف ايغ. دونك هنا هو عافاك هنا راه عندنا اون ديزوردر، حنا خصنا نحطوهم في لوردر على حساب لو بلان كونطابل. يعني ديما قلنا كنبداو بالاكتيف ايموبيليزي. دونك اكتيف ايموبيليزي اللي عندنا راه عندنا فيه لو تيران هو الاول، لان الا جدينا لو بلان كونطابل ومشينا لا كلاس ومشينا لا كلاس 2، مشينا لا كلاس 2 ديال لي زاكتيف ايموبيليزي غادي نلقاو لو تيران هو الاول. دونك غادي ندير تيران. دونك تيران. دونك لو تيران اللي عندي هو 25000 درهم. 25000 درهم. دونك انا غادي نحاول نكمل لو طابلو ونوريكم شنو غادي يخرج. دونك انا درت حطيت كاع المعطيات اللي عطاونا، انا حطيتهم في هاد لو طابلو هنايا ديال الاكتيف والباسيف. كما قلنا لاكتيف كينقسم من ثلاثه الحوايج: الاكتيف ايموبيليزي، اكتيف سيركولون، او تريزوري اكتيف. قلنا اكتيف ايموبيليزي هما لي برودوي ولا لي ماتيريال اللي تيكونوا عندنا ولا لي باتريمون ديال لونتربريز اللي كيفوتوا عام اللي كيخدموا لنا في لو لون تيرم. والاكتيف سيركولون مثلا اللي تكون عندنا قل من عام، مثلا لو ستوك ولو كليون. وخلاص التريزوري اكتيف اي حاجه عندها علاقه مع دوك الفلوس اللي عندنا. دونك مشينا بالوردر ديال لو بلان كونطابل. عندنا لو تيران هو الاول كيساوي لنا 250000 درهم. عندنا لا كونستركسيون تجي 200000 درهم، ماتيريال اوتياج 60000 درهم، الموبيليي 30000 درهم، ماتيريال دو ترونسبور 185000 درهم، ان فون دو كوميرس ب 60000 درهم. هادشي في اكتيف ايموبيليزي. الا لاحظتوا هادو كاملين راه تيكونوا في لونتربريز كيبقاو لنا اكثر من عام. اكتيف سيركولون عندنا لو ستوك دو مارشانديز 400000 درهم، ولو كليون كنا كنسالوه 40000 درهم. بالنسبه لو تريزوري اكتيف عندنا لا بنك فيها 25000 درهم، داك لو كونت شاك بوستال عندنا فيه 35000 درهم، وبالنسبه لاكيس فيها 15000 درهم. دونك فوالا. دونك هنا اذا الى جمعنا هاد لو مونطون كامل ديال هادو الا جمعناهم غادي تعطينا 1,300,000 درهم. دونك لونتربريز عندها 1,300,000 درهم. غادي نمشيو للباسيف. عندنا لو فورنيسور. لو فورنيسور دونك تيكون في باسيف حتى هو. دونك راه عاطينا كو لو فورنيسور كيساوي 300,000 درهم. دونك لو فورنيسور كيسالنا 300,000 درهم. حنا عارفين قاعده كبرى كو لاكتيف خصو يساوي الباسيف. داكوغ. دونك دابا غادي تندرب بلا تيبان لكم اللعب. دونك اكتيف خصو يساوي باسيف. دونك بما ان لاكتيف عندنا فيه 1,300,000 درهم، حتى الباسيف غادي يكون فيه 1,300,000 درهم. داكوغ. هاد 1,300,000 درهم اللي خصها تكون في الباسيف وما عطينا منها حاجه وحده، هي 30,000 درهم ديال لو فورنيسور. داكوغ مزيانه. دابا 30,000 درهم ديال لو فورنيسور.
دونك اسيدي حنا شنو غادي نديرو دابا؟ الا بغينا نلقاو لو كابيتال او لومبرانت غادي نخدمو شويه ديال الماط، ماشي الماط ديال الابتدائي، نخدمو داك الماط ديال الابتدائي. دونك غادي نديرو ديك 1,300,000. شوفوا معايا، نديرو 1,300,000 شنو كتساوي لنا؟ هاد 1,300,000 داخل فيها لو كابيتال، وداخله فيها 25% ديال لو كابيتال اللي كتمشي لومبرانت، يعني 25% من لو كابيتال اللي هي عباره على لومبرانت، وداخله لنا فيها 30 ولا داخل لنا فيها 300,000 درهم ديال لو فورنيسور. داكوغ. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير قلنا 1,300,000 غنقصو منها ديك 300,000 اللي عندنا. داكوغ. دونك 1,300,000 غنقصو منها ديك 300,000 اللي عندنا. شحال غتبقى منا؟ غتبقى مليون. هكاك. دونك غادي نشدو كالكولاتريس. دونك مليون، هاد المليون راه داخلين فيها جوج حوايج. هاد المليون راه داخل فيها لو كابيتال وداخل فيها لومبرانت، ولكن حنا كنعرفو كو لومبرانت كيساوي 25% من لو كابيتال. دونك سكيفي غادي نديرو هنا مليون ياك مضروبة فاش 25% بورسونتاج هكا. كنعتذر قطعت كان الاذان. دونك قلنا بان فين بقينا؟ دونك قلنا باش نعاودو، قلنا عندنا في كالكولاتريس كانت عندنا 1,300,000. دونك 1,300,000 كنحيد منها 300,000 ديال الفورنيسور، كتبقى لنا مليون. دونك هاد المليون داخله فيها لو كابيتال وداخل فيها لومبرانت. داكوغ. دونك انا هاد المليون اللي داخل فيها الكابيتال وداخل فيها لومبرانت خصني نقسمها، ناخذ لو كابيتال بوحدو وناخذ لومبرانت بوحدو. داكوغ. دونك انا عارف لومبرانت بانه كيساوي ليا فوسط ديك فوسط الكابيتال كيساوي ليا 25%. دونك سي سامبل. دونك غادي ناخذ لو مونطون جلوبال اللي جمع ليا الكابيتال مع لومبرانت اللي هو مليون. دونك سا ديال لي زيرو 7 ديال لي زيرو بلوتو 6 ديال لي زيرو. فوالا مليون غادي نقسمها على شحال قلنا 25%. دونك 25%. دونك العلاقه اللي غادي نديرو هي 1 زائد 0.25 غادي نقسموها على داك لو توتال، يعني القسمه. دونك مليون غادي نقسمها على 1,25. دونك ملي غادي نقسم مليون، دونك مليون على 1,25 شنو تعطيني؟ تعطيني 800,000. دونك تعطيني 800,000. دونك لو كابيتال كيساوي 800,000. 800. دونك لو كابيتال كيساوي 800,000. دونك شحال بقى ليا باش نوصل للمليون؟ دونك بقات ليا 200,000، 200,000. وبذلك غادي يكون عندي لو كابيتال، لذلك غادي يكون عندي لو كابيتال كيساوي ليا 800,000، و l'emprunt auprès des établissements de crédit كتساوي لنا 200,000، لو فورنيسور كيساوي ليا 300,000 درهم. دونك الا درنا لهم الجمع لاديسيون تولي 1,300,000. دونك لو توتال ديال لاكتيف فا ايغاليزي لنا لاكتيف. دونك كونسيرنون هذا هو ليكزيرسيس ديال لو تي بي 1. نتمنى والله انكم تكونوا فهمتوه. دونك حنا قدرنا نخرجوا لو كابيتال واخا ما عطاوهناش، وقدرنا نخرجوا لومبرانت ديال لي ايتابليسمون دو كريدي واخا ما عطاوهناش. هادشي كامل خرجناه غراس ا لي مونطون ديال لاكتيف اللي كانوا عندنا كاملين. دونك ديما خصنا نديرو قدامنا كو لاكتيف خصو يساوي لنا الباسيف. مشينا على هاد القاعده وشويه ديال الماتيماتيك شويه ديال الحساب، تما فين خرجنا في لو كابيتال مع لومبرانت. دونك نتمنى والله انكم تكونوا فهمتوا هاد ليكزارسيس الاول. اي واحد مازال عنده شي تساؤل شي حاجه ما فهمهاش راكو عارفين vous pouvez me contacter ونعاودوا الشرح ان شاء الله، ما كاين حتى شي مشكل. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.